منذ الاتفاق مع صندوق النقد الدولي في عام 2016 كان التركيز على سعر الصرف، حيث تم تعويم الجنيه منذ ذلك التاريخ 4 مرات، وبعد كل مرة كانت تتجدد الضغوط للمزيد من التخفيض لسعر صرف الجنيه. وفي آخر اتفاق بين مصر وصندوق النقد في نهاية عام 2022 بقيمة 3 مليارات دولار، كان مطلوبا من مصر تطبيق سعر صرف مرن، وفشلت مصر في تحقيق ذلك على الرغم من خفض الجنيه 3 مرات أخرى منذ مارس 2022 وحتى يناير 2023، وكانت النتيجة تثبيت سعر الصرف عند 30.9 جنيه منذ ذلك الوقت.